انا بنتي الحمد لله الصباح دوزت مزيان، والعشيه l'anglais دوزت مزيان، وهذا الصباح حنا كنتسناو في الرياضيات. الله يدير التاويل تاع الخير. مزيرينهم وطيحوا للدراري المعنويات تحت الصفر، بان دابا حتى لاخر لحظة ودخل واحد l'agent sécurité مدخل هذيك l'appareil غيزعج الدراري في la classe. اش غيعطيها الدري؟ يلا بحال دري واقفين عليه ثلاثة الاساتذة وبوليسي، واش هاد الدري ارهابي؟ بحال دابا البنت قبيلة مسكينه طاحت، جات l'ambulance هزاتها، ملي تبعوا العيالات لقاوها داوها البوليس قدامنا، البوليس واحد قدام واحد اللور والصداعات وهذا، ملي تبعوا العيالات لقاوها مليوحه في مولاي يوسف، ما كاين لا ما مقابلينها ما والو. حنا طوموبيلات كلاكسون قاتلهم، المدرسة الباب ديالها كيخلع، واقفين عليهم ثلاثة الاساتذة وبوليسي، كي غيدير الدري حتى غيعطي. المهم بالنسبة للامتحان هاد السنة ديال البكالوريا مقارنة مع السنوات اللي فاتت، بصراحة يعني كشهاده يعني رجال، حنا كرجال التعليم ونساء ورجال التعليم داز في المستوى، يعني ديك حالات الغش اللي كانت في السنوات الماضية وهذا بالنسبة لهاد السنة فهي يعني تنقصت بواحد الشكل كبير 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 كبير. اما راه بصراحة والصراحة لله راه عملية الضبط لا من طرف الاساتذة لا من طرف النيابة لا من طرف الاكاديمية راه عطات واحد النتيجة ملموسة لاحظناها. الحمد لله ال maths داز مزيان، داز à la portée، ما لا البارح لا اليوم داز كلشي مزيان الحمد لله. physique كان ساهل، physique و l'anglais وال maths اليوم كانوا ساهلين، داكشي اللي قريناه هو اللي كاين. الا غادي تكون مراجع راه غادي تجاوب، الا ما مراجعش الا ما موجدش راه ما غادي دير والو. الامتحان كان في المستوى، ال maths كان ساهل، ماشي كان صعيب على العام اللي فات ولكن في المستوى كان ساهل. physique كان كهرباء كان شوية صعيب. الامتحان اليوم ديال ال maths كان شوية صعيب، mais متناول شوية. ال physique انا حيت économie ماشي PC، انا économie. في الاجواء في القسم زعما المهم عادية، ما فهمت مزيرين شي اليوم، بعدا اليوم تزيار، البارح كان مرخوفه القضية، اليوم تزيار.